انا انا يا صديقي، انا ما عم بقلل من قدراته. بجوز هذا الانسان طبعا مضطر، بجوز الانسان مكلف بمهمه، بس ليش اليوم ما بقى شيء اسمه طبيب عام؟ صار في طبيب بالعين، صار في تخصصات، صار في 30 اختصاص. انا اختصاصي شبكيه، انا اختصاصي قرنيه. طيب نحن وين هذا الاختصاص؟ اذا نحن كان الله يرحمه معلقنا الكبير عدنان بوزو تعيش ترحم، طرح شعار في لحظة لظرف سياسي معين، كان سوريا محاصرة. أخي نحن بهمنا المشاركة وليس الفوز، وأنا أخي نقبل هذا الشعار لمرحلة، بس ما بناخده قاعدة. نحن مشيت قاعدة مش طيب هلا معلش، نحن المشاركة وليس الفوز، فضحكوا علينا في هذيك الفترة وحكمنا الدولي جمال الشريف في كأس العالم. أخي على راسي جمال الشريف وأنا صديقي وبوجه له التحية من هذا البرنامج. كم جمال شريف بعد جمال الشريف طلع عنا؟ لك حتى على مستوى التحكيم بالرياضة السورية ما تم عنا حكم يمثل سوريا بكأس العالم. ليش؟ أخي رضينا ما نلعب، ومع انه يعني اليوم مثل واحد ميت من جوع بطعميه علكه بالحكم. انا بدي يمثلني حكم، اخي حكم على راسي، بس ما بيمثل الرياضه السوريه حكم، ما بيمثل الرياضه السوريه حكم، هي اضاءات. بيمثل الرياضه، واحد من روافد الرياضه السوريه، مع احترامي الشديد لكل حكامنا، بس مشكلتنا نحن خذ الفساد التحكيمي احد اهم تراجع الرياضه السوريه، وهذا اللي انحكى فيه بالفتره الماضيه. في فرقة المهندسين المتحدين هناك أيضا رياضي هو بطل العرب في الجمباز، اسمه صادق ظاهر، وميداليته للبلد كثيرة، لكنه مظلوم رياضيا، وها هو يعمل ممثلا بالفرقة مع همام، وصوته سيفاجئكم جدا وستقولون أنه عمرو دياب، وهو يتحدث عن أغنية أخذها منه عمرو دياب، وهو حتى بالفن مظلوم. وهذه الحكاية مع عبيدة، خلينا نشوف. طويل. هو شخص أحب لعبته حتى الموت، وأخلص لها ليتنقل على منصات التتويج ويحصد الميداليات الذهبية والملونة. لم يكن يعرف يوما أن البطل سيضعف، وهنا لا نعني بالضعف الصحة الجسدية لا قدر الله، فبطلنا والحمد لله بكامل قواه صادق ظاهر بطل العرب للجمباز يغرد خارج السرب وحيدا، فوجد ضالته الرياضية في المسرح. نعم في المسرح، لأن صالات الجمباز بات غريبا عنها، فعوض غربته بالجمباز المسرحي. بطل وبيشتغل بالمسرح، ما بعرف، تركت الرياضة، طلقت الرياضة، هجرت الرياضة أنت؟ هو بصراحة اني كتير ما ملينا ووصلنا خلص لنهاية المطاف مثل ما بقولوا، يعني بسبب المحاربات وبسبب اني ما استفدنا شيء من الرياضة. بتقول محاربة؟ ايه طبعا، لاني يعني ما بريدوا على طول، ما بريدوا الانسان ناجح، ما بريدوا ان البطل يتابع. يعني مين هدول الناس؟ اقول الناس ما بيريدوا، ما بيعملوا. هلا الاتحاد بشكل عام اغلبيته، طبعا مو الاتحاد السابق، هذا الاتحادات السابقه كانت على طول بتحاربنا، يعني بين في مشكله بين على طول بين حلب ودمشق، يعني بريدوا على طول اني جماعه دمشق تطلع. نحن طبعا عم نشتغل لهالبلد يعني كلها، ان كان حلب ولا دمشق ولا حمص ولا اي محافظه، بالنهايه هو لمصلحه البلد. فعلى طول اني كنا نحن جماعه حلب المتفوقين، يعني فعلى طول تلاقي اني خلص بده يوقفونا، يعني يحاربوك، ونحن طبعا عم نتابع لان هي في دمنا الشغله يعني بالرياضه. بس ما بعرف، يعني واحد اذا بيكون بيعشق الشغله لازم يقاتل مشانها. يعني انت بطل ما شاء الله، يعني عندك ميداليات، اذا بحطهم على رقبه بني ادم يمكن بتطبهم. مزبوط؟ مزبوط، بس المشكله الظروف الحياه كمان والمعيشه بتضطر اني خلص بدك تترك في النهايه. يعني صراحه قديش كان دخلك المادي من ورا الجمباز؟ للاسف يعني ما يعني كان راتب منتخب وطني 2500 ليره كنا ناخذ، يعني 2500 بعيش فيهم لاخر الشهر. هلا هن كنا اثناء المعسكرات بامن منامتك واكلك وشربك، وبقولوا لك هذا مصروف جيب، يعني اني خرجيه، بس اني بنفس الوقت ما في شيء اني امن لك حياتك للمستقبل، مع ان نحن مفرغين حياتنا كلها للرياضه. يعني انا عمري 7 سنين بلعب جمباز، لعمري 25 سنه حتى تركت، مو 25 عفوا 25 سنه ضليت في اللعبه، عمري 32 حتى اعتزلت اللعبه يعني.
وغصب عني لاني اخر فتره صار يحاربوني اني كبرت وحاج، علما ان هلا ابطال العالم والاولمبياد هن من كل دول العالم اعمارهم 36 37 سنه يعني. ولأن الحياة مسارح تتبدل أدوار الممثلين فيها، فكر بمهنة جديدة بعد أن اقتنع بأن رياضته لم تطعمه خبزا، فأنعم الله عليه بنعمة الحنجرة والصوت الجميل لعله يجمع بين الموهبة والتجارة، لكن النهايات لم تكن بصالح صادق. تحت الهواء قبل ما نطلع الكاميرا عم تقولي انه انت كمان حتى بمجال الغناء ما فلحت يعني او كمان تحاربت او ما بعرف انه في مشاكل كانت بحياتك كمان حتى بهالوقت قررت انه تقلب مجالك من رياضه للغناء، شو صار معك؟ هلا بمجال الغنى انا كمان كمجال جديد علي ما كنت بعرف هالامور هي، اني كنت على اساس افكر الغنى سهل كمان مثل كل العالم، اني بغني بصير مطرب بصير معه مصاري كذا. فانا كان صوتي انا بيشبه صوت عمرو دياب يعني. فصرت اعمل غنيات، يعملوا لي في شركه تعاقدت معها بحلب، عملوا لي اغاني وعملوا لي البوم ونزلوا لي اياه على السوق، ولا بعد فتره بكتشف اني الالبوم نزلوا لي اياه باسم عمرو دياب، فصرت ما استفيد انا حتى اسم عمرو دياب؟ ايه باسم عمرو دياب يعني. في لي اول غنيه سجلتها ب 99 نزلت على صوت الشباب وعلى الاذاعات على اساس ان هي عمرو دياب، واحتلت المرتبه الاولى في الاغاني في التوب 10 شو هي الغنيه؟ اسمها راجع بعد ايه الغنيه، نسمعها هلا بعد شوي. ايه تكرم عينك. المهم وبعدين عملت البومات، عندي حاليا 4 البومات. كمان اكتشفت اني لحقت اكثر من الرياضه. انا مش انا واحد تاني غير اللي عرفته زمان، يعني خلاص ما بقاش في حياتي لك دلوقتي مكان. انا مش انا واحد تاني غير اللي عرفته زمان، جاي على نفسك ليه راجع بعد ايه. إذا نحن نتفاجأ في كل يوم ومع كل جلسة في أركان دمشق وحلب واللاذقية، والقائمة تطول بأسماء نساها الزمان وأحزن قلبها الهجران، فلعل لحديثهم تذكرة لمن يدعي النسيان. تتوقع تذكرا بعد ما تموت لا قدر الله؟ ما أظن يجي ما حدا، لأني شفت كثيرين قبلي أهم مني بكثير في هالبلد وما حدا كرمهم يعني، ماتوا وحتى لو ما ماتوا في منهم يعني كبار لحد الان في العمر ما حدا سئل عليهم. طب رايك العطل من وين؟ العطل بنسيان النجوم القدامى تبعوتنا نحن، هذا من وين بيبدا وين بينتهي؟ العطل هو من اهل اللعبه نفسها، بكل لعبه بلعبتها هن ما عندهم الوفاء للرياضي وللبطل يعني. بملعبك بس سلامتك يا زعامة، على الأهرام واقف صقر، وبرفح أصبح نعامة، تموت غزة تحترق وبيوتها تصبح ركامة، ويتحاصر الطفل بحليبه وبدواه وبطعامه، ومعبر رفح ما ينفتح. مبارك ويلك من يوم القيامة، واشتكي واشتكي واشتكي. هي من مسرحيتك. قالوا انه انزعجت عني انا لانه قالوا برنامج سلبيات. بصراحه لا، انا بصراحه ما انزعجت، بس ما عجبني رايه وهذا حقي على كل الاحوال. وفي واحد دغري هون من الناس اللي باعتين كذا واحد، مين قال انه هذا برنامج سلبيات بيكون من الاتحاد الرياضي بيشتغل؟ على كل الاحوال ضحكه واصله لهون من الاستديو من الكنترول. عم بيقولوا احكي وخذ راحتك ومعك محبين الوطن، فش خلقك وفش خلق الناس. هي عم بكتبهم يعني لو تشوفوا يعني ما بعرف. كرامه والوحده الاماراتي السبت. لو كان عندك مسرحيه ما عندك مسرحيه شو عملت يا همام؟ هلا انا يعني فريق الكرامه يعني هو النقطه الوحيده المضيئه الان في الرياضه السوريه، وبقول لكل مشجعي الكرامه، وبخص بالذكر اعضاء مجلس اداره نادي الكرامه، انتم الان نواه الانطلاق الى تصحيح الخطا في الرياضه السوريه. صحيح. وبنتمنى انه تجربه فريق الكرامه تتعمم تتعمم. هلا انا بناشد بقى كل محبين الكرامه وكل جمهور الكرامه بعوده فراس وعودة جهاد الحسين. بعودة فراس وجهاد الحسين يكتمل عقد فريق